كانت مرتك كانت طلعت لك. هي هي علينا، بطلت اكل. لك ليش انطمزت؟ ليش؟ يعني حرام جوزك؟ كل ما بفتح لك سيرة الجواز بتنطمز، يعني حرام شوفك متهني. ماشي امي، بتجوز بس بشرط. شو؟ بتلاقي لي شوفيرة تاكسي. شوفيرة تاكسي؟ عنا مسموح بالبلد شوفيرات التاكسيات؟ ايه مسموح لك امي، طبعا مسموح. هلا وانت طالعه من فوق لتحت، قصدي من تحت لفوق، عم تشوفري بالصينيه، في شي شرطي اشر لك شي؟ لا. اكلتي شي مخالفة على الدرج؟ لا. لقيتي شي اشارة حمراء؟ لا. معناتها مسموح لك امي. قلبي. بس تكون حلوة ها. ولا يهمك. هو شكله لقاك. ما زعلت. والله كبيرة. قوام قوام شرشرة. عم دللك زيادة. بندوراي بندوراي. كمان واحدة.